المنسف الأردني، منسف نوستالجيا. الراس خط أحمر اللي الضيف ممنوع يقربوا بالطريقة هذه. دائما المنسف ختامه مسك مع الكنافة. أنا إسراء شعبان وهذا ذا برين. المنسف الأردني، إنك تكون من الأردن رح تفهم شعور كلمة منسف. هي الأكل الزاكي اللي عمرنا ما بنشبع منها، وإذا شبعنا منها فهي بتكون حالة غيبوبة دخلنا فيها من كتر ما أكلنا منسف. بس عمرك فكرت فيه إنه وسيلة ترجع فيها للماضي، للحب والحنين في الماضي؟ حالة الفود نوستالجيا، أو بالأحرى منسف نوستالجيا. إذا كنت مفكر إنه طلبك للمنسف كل يوم جمعة وبكل مناسبة، وإذا أنت متغرب بتطلب من أهلك إنهم يستقبلوك بصدر منسف بالمطار، أو بتبعت لكل أصحابك أنا جاي على الأردن جهزوا لي المنسف، هذا شيء طبيعي، فبتكون غلطان، لأنه علاقتك مع المنسف معقدة أكثر مما أنت بتتصور. رحلة وصفها مارسيل بروست بالسفر بالزمن المطبخي بتكون كالتالي: انت لما توعد على صدر المنسف مش بس بتاكل منسف، انت بتاكل ذكريات، او بالاحرى بتشم الذكريات. هاي الرحله قادره ترجعك سنين لورا لطفولتك، بالاحرى لاول 10 سنين من عمرك. الذكريات اللي انت بتجيك من ريحه المنسف مختلفه عن الذكريات اللي بتسمعها او بتشوفها، لانه فود نوستالجيا او منسف النوستالجيا هي مرتبطه برائحه الاكل، بريحه المنسف. بالعاده احنا لما نشم المنسف او نقعد على صدر المنسف بتبلش الجمل تطلع: تتذكر لما اكلنا المنسف عند فلان، او بمناسبه فلان، او بالحدث الفلاني. الذكريات اللي انت ما كنت متخيل انك متذكرها او موجوده بعقلك بترجع من الريحه. هلا رح نبدا برحله المنسف نوستالجيا، اللي بتبدا من هاي الكاس اللي بتسرقها انت من المطبخ او امك بتعطيك اياها عشان تخلص منك وتطلعك. بالفرنسية اسمها أميوز بوش. عام 1990 مطاعم الراقية أخذوها كوسيلة يعطوك إياها ليربطوك بالمطعم، لأن خلال الدقائق اللي أنت بتستنى فيها الأكل بالمطعم أو خلال ما أمك عم بتحضر هي الدقائق الأكثر هرمون الجوع مرتفع فيها، وذكرياتك وحنينك للأكل أكثر. هي التصبيرة اللي بنستخدمها عشان تبلش رحلة الذكريات لإلنا. بس تذكر هاي بس تصبيرة، رحلة الأساس هي صدر المنسف. صدر المنسف التحفة الأردنية الفنية اللي يبلش بالخبز، فوق الرز، اللحمة والمكسرات، وصحن اللبن، والأساس اللي هو الجرجير والبصل والمخلل، اللي يمكن كل ذكرياتنا تكون هون. بس ذكرياتي حاليا مختلفة عنك، لأني أنا قادرة أشم. إذا أنت هلأ مارق من عند جبري وشميت ريحة المنسف رح تختلف ذكرياتك، أنت هلأ بس عم بتشوف. أنا عم بعيش حالة اسمها ظاهرة بروست، عم ترجع لي الذكريات عن طريق ريحة الأكل، اللي هي الأساس في إنك تعيش حالة المنسف نوستالجيا. إذا عملت رنين مغناطيسي إلي وإلك حالياً رح تكون في مناطق بعقلي اسمها أميجدالا وهيبوكامبس مضاءة أكثر من عندك، لأني أنا شميت الريحة، مناطق الذكريات والعواطف مثارة عندي أكثر. بس أكلة المنسف وريحته وطعمه مش بس هو الأساس بالذكريات، الأساس كمان كيف بناكل المنسف. واحدة من الأشياء الأساسية عشان الذكريات ترجع لك صح كيف بناكل المنسف. أستاذ حسين العبادي رح يحكي لنا كيف أصول المنسف. تفضل أستاذ حسين. يعني عمليا ولا عمليا؟ أكيد أحسن. عمليا أول شيء نسمي بسم الله بالطريقة ما زي ما أنا واقف هيك، إيد اليمين عند المنسف، الشمال خلفي، يعني طبعا المنسف هذا نسكب اللبن اللي هو الجميل بنشرب. طبعا احنا بنشرب للجميع، يعني اللي بيمسك المغرفه بده يشرب للجميع احتراما للناس الموجوده وللناس. الان انا بدي اكل من الجهه. هذا المنسف المفروض يكون عليه راس. الراس خط احمر اللي الضيف ممنوع يقربه، لانه هذا يعد اهانه للمعزب، انه هذا ما في على المنسف لحم كافي يكون الضيف ما فيه، الا اذا المعزب اجى فتح الراس وقدم للناس، هذا شيء ثاني. انا ممنوع كمان امد ايدي على قطعه افضل من اللي قدامي. تمام. عرفتي؟ يعني اخذها من قدام ضيف ثاني. الضيف اللي قبالي اذا عنده قطعه عظم مثلا او من الصدر هذه اللي بيقولوا لها الزور مش نافعه، وانا قدامي لحمه كرما مني بقطع من هاي وبحط قدامي. تمام. هذه الاصول. هاي طيب تعملي لنا كيف الطريقه اللي بتاكل فيها بايدك المنسف؟ بسم الله. تقربي كيفك؟ بنفت اللحم مع الرز واللبن، ولازم
لما يكون معه كمان خبز من تحت فتيت احسن مشان يمسك الرز، مشان ما يتفرق. ليش يحطه هو مش عبث محطوط الخبز. في ناس احنا العبابيد والسلطيه بنفتوا فت، ما بنحط الرغيف بس، بنفت الرغيفين 3 تحت، بيصير عندنا فتيت مع الرز. ايوه سوي لنا الكره هبه بالطريقه هاي. بسم الله. صحة وعافية. هلا الأستاذ حسين أكلها بإيده، بس إذا أنا أكلتها بالمعلقة وسألته شو الطعم، الدراسات بتحكي إنه هو رح يكون حس بطعم أذكى، يعني مش بس تجربتي الأكل أذكى. وبنفس الوقت كمان إنه إذا هو طلب صدر منسف، إذا رن جبري وطلب صدر منسف وأنا طلبت، هو بالعادة رح ياكل من 40 ل 45 لقمة بإيده، بس أنا بالمعلقة ما رح آكل أكثر من 25 ل 30 لقمة. هذا بيأكد إنه إحنا أكلنا بالطريقة التقليدية للمنسف بخلينا نحس بتجربة أحسن، بطعم أذكى وكمية أكبر. إحنا بنكون مستمتعين بالجو مش بس بالطعم والريحة والأكل. هو المنسف بالإيد. هو المنسف بالإيد، هاي هي. ولو عليه شوية سمن بلدي بتطلع كمان سمن بلدي بده. خلص إن شاء الله نورجع. بس أحيانا أنت بتاكل بصحى ضميرك، بتطلع على الصدر بتلاقي حالك خلصته ويمكن وصلت للجهة الثانية كمان. بتقرر انك تروح تغسل وخلص امورك تمام، بس فجأة بيجي صاحبك وبتقرر انك تعمل بالبوجاجة وتفتح له صدر جديد وبدك تجامله بلقمتين، بس بتلاقي حالك خلصت الصدر معاه. هذا الشيء مش طبيعي صح؟ بس هو طبيعي. العلماء بيأكدوا انه احنا الاطار الزمني المتعلق بالاكل عندنا مخربط شوي. يعني انت اذا رحت على بوفيه واكلت وسألتك بعد 10 دقائق اكلت الطبق الفلاني يمكن ما تتذكر. هاي الدراسة عملوها على اشخاص، سألوهم اكلتوا خبز؟ 30% ما عرفوا الكمية اللي أكلوها، و12% نفوا أصلاً إنهم أكلوا خبز. بس المنسف قدامك، يعني معقول تنسى قديش الكمية اللي أكلتها، أو على الأقل تحدد الجهة اللي أكلت منها؟ معقول. دراسة ثانية انعملت على طلاب حطوا قدامهم أجنحة دجاج، في مجموعة منهم كان عم بتفضل العظم تبعهم ومجموعة ثانية لا. المجموعة اللي كان بتفضل العظم كل مرة أكلوا 30% أكثر من الأشخاص اللي كانت آثار جريمتهم موجودة قدامهم. هذا بيأكد إنه أنت طول ما عم تاكل المنسف وعم تحكي خلال مع أشخاص وبجماعة رح تاكل أكثر ورح تكون مستمتع أكثر. وعلى فكرة كل ما كان الصدر أكبر رح تاكل أكثر. مش بس الطعم والريحة هو اللي بيخلق لنا ذكريات، حتى الأماكن. اليوم إحنا بجبري اللي لما نسمع اسمه بنتذكر المنسف. إذا صاحبك عزمك على مقلوبة ولنفترض إنه نسي يجيب الصدر، يعني مش قادر تقلب المقلوبة لقدام، إذا أكلتها مرة ثانية رح تتذكر الحدث، رح يكون طعمها مختلف ورح يعطيك ذكرى حلوة وبالتالي طعم أذكى. حبك للمنسف أو لأي أكلة ثانية مرتبط بالذكريات الحلوة اللي فيها. ريحة المنسف يوم الجمعة هي عبارة عن الأهل اللي بيجوا عشان يجتمعوا حوالين الطاولة. يمكن يكون برضه له ذكريات سيئة عشان هيك تبطل تاكلها، بس المنسف الأردني فوق كل التوقعات. هو الأساس بالأفراح وبالعزوات كمان. المنسف الأردني هو أساس في نظرية التطور، إنه يخلينا الإنسان اللي إحنا عليه حالياً، لأنه هاي الأكلة زمان كانت عبارة عن بس لحمة عم بيصطادوها وباكلوها نية. مع الوقت وبالخط الزمني اتطور طريقة تحضيرنا لإنها. كل مرة إحنا بنزيد طبق وبنزيد وقت بالطبخ، وبالتالي أميجدالا وهيبوكامبس كأجزاء بدماغنا عم تكبر وخلتنا الإنسان اللي إحنا عليه حالياً. بس ممكن نلاقي شخص ما بيحب كل هذا، طبعا عادي. احنا هذا الحدا بنحكي له انك انت ما بتعرف طعم تمك، بس يمكن هو مش عارف ياكل او بيستنى حدا يعلمه كيف ياكل عشان يحب المنسف. ثلج المنسف ما بيخلص لما يخلص صدر، لانه بعده في كمان القهوة اللي هي حسب الدراسات مش بس بتحارب مرض الزهايمر، هي اساس انك تبني ذكرياتك. بس هل معقول انه انت كل مرة بتاكل فيها منسف بتعيش نوستالجيا المنسف؟ طبعا، لانه مو كل مره بتاكل بنفس المكان والزمان مع الاشخاص. قهوتك او النسكافيه اللي بتشربها كل يوم الصبح ممكن كل مره تكون مختلفه. اذا ضفت حبه كتكات مثلا عليها رح تذكرك بايام الجامعه والامتحانات. اذا قعدت بمكان معين وانت عم تشربها رح تجيك ذكرى ثانيه مختلفه. كل مره انت بتاكل فيها مش عم ترجع للماضي، انت عم كمان بتاسس للمستقبل. وهون الاساس لاطفالك، انت عندك ذكريات. ابنك إذا أكل المنسف مع الموبايل أو قدام التلفزيون ما رح تتشكل عنده بنك الذكريات المفروض تكون. اتذكر إنه هو أساسه ومتعته بالجمعة واللمة اللي إحنا محتاجينها بأكتر وقت، وبالمستقبل أولادك محتاجينها أكتر. منسفك الجاي خليه منسف نوستالجيا.
عقلك وجسدك هم كنزك، فحافظ عليهم حتى مع المنسف. لا في كنافة. الكنافة صح، لو سمحت الكنافة. يعني دائما المنسف ختام ومسك مع الكنافة. العالم جون إلين حكى إنه إحنا بناكل بعقلنا نفس الكمية اللي بناكل فيها بمعدتنا، وإنه السكريات الحلويات هي الأساس إذا أنت حابب ترجع للماضي، فلازم صحن الكنافة بعد المنسف.